السلام عليكم خويا العزيز، راك تحوس على تحنية الحسون الحمراء يا خويا، الروج نقولوا له حنا، الماسك تاع المقنين اللي هو باه يولي احمر كيما الدم. وفر الفرخ تاعك الشمس حبيبي، اعطيه حتى 4 5 سوايع في النهار شمس، تكون شمس باردة مش الشمس هذيك اللي تحرق. خلي الصباح ساعة ونص على 11 ساعة، في القيلة ساعة، قبل ما تغرب تحطه ساعة ونص، حاجة هكا. وش هو توفر له؟ الفجل والعصفر، اللي هو العصفر راهو نوارة والفجل راهو بودرة، normalement معروفين هذم. وفر له هادم في زوج، بربي ان شاء الله الروج تاعو يولي لك احمر دم. وش هو؟ وفر له برك الفرخ تاعك، هذا ماك هذا وش يسحق، الفجل وعندك العصفر والشمس، هذا وش يسحق، تسمى اسهل ما يكون. بربي ان شاء الله يولي الروج تاعو غلطه، لا بربي ان شاء الله. وهذا هو الوقت تاعهم.